يلا صفولي عالدور، أنا الدكتورة سوسو. هل عملتهم؟ اشرب ليمون وانتي حاسة بحرارة. انتي تعالي بكرة. سوسو شو بتعملي؟ تعبان يا صبايا دلوني على الطبيب، تعبان يا صبايا دلوني على الطبيب. خيي مريض حكالي بطني تعبان شكالي، قلت له اشرب بابونج وانا ما كان على بالي. الماما زعلت قالت لي لا تقرري بدالي، لازم يكشف طبيبه وهيك البابا حكالي. يلا مين بده أعالجه؟ تعبان يا صبايا دلوني على الطبيب، تعبان يا صبايا دلوني على الطبيب. أختي قالت لي يا سوسو سني بيوجعني يا خيتي، قلت لها شغلة بسيطة وعملت لها خلطة سهلة، يلا اشربي منها يا خيتي. بابا قال لي لك شو عملتي؟ لازمها دكتور الأسنان، اوعي تعيديها يا بنتي، أنا الطبيبة بعرف كل إشي. تعبان يا صبايا دلوني على الطبيب، تعبان يا صبايا دلوني على الطبيب. صبحت مريضة تعبانة، أختي قالت لي بسيطة اشربي ميرامية يا سوسو، قلت لها انتي طبيبة لازم نكشف بالمستشفى، مش أعمل حالي عريفة. لما نمرض يا أصحابي ممكن في شغلة غريبة، لازم أروح عالدكتور مش أشرب أي شي ولا لا؟ يلا يلا صفولي عالدور، أنا الدكتورة سوسو. هل عملتهم؟ اشرب ليمون وانتي حاسة بحرارة. انتي تعالي بكرة. سوسو شو بتعملي؟